السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله نحاول ندير لكم واحد السلسلة بالنسبة للثانية إعدادي دولي في الدرس ديال لا كومبيسيون، يعني لي كومبيسيون يعني الاحتراقات. واخا نبداو بالنسبة ليكزارسيس نيميرو 1 ريبوندر اوز افيرماتيف سويفون با فري او فو، يعني حاول تجاوب على الجمل اللي عندي انا بفري او فو. دونك لو ديوكسيجين اي امبورطون. اذا بالنسبه اللي ما شافوش مثلا الكور، خاصك ضروري تكون قريتي الكور مزيان. اذا غتلقاه اسفل الفيديو، درت واحد الفيديو بالنسبه لي كومبيسيون. يلا نبداو بالنسبه لي ديوكسيجين. لو ديوكسيجين يعني ثنائي الاكسجين اي امبورطون بور توت لي كومبيسيون، دونك مهم بالنسبه للاحتراقات. اذا واش هاد الجمله صحيحه ولا خطا؟ حنا كنعرفوا دائما بور فير ان كومبيسيون دونك خصنا واحد لو غاز اللي هو لو ديوكسيجين، دونك هادي راها فري. دونك لو برودوي كنعرفوا بان لو ديوكسيجين توجور ابولي لو كومبيرون، يعني هو المحرق، ديما هو اللي كيكون بالنسبه كتكون الاحتراقات ديما خصو يكون لو ديوكسيجين. دونك الاخر الجمله الثانيه لو برودوي كي ديسباريس، النواتج التي تختفي بوندون لا كومبيسيون. دونك هنا هي التي تختفي. اذا بالنسبه لشكون اللي كيختفي ملي كدرنا لا كومبيسيون ديما كنكتبوا كومبيستيبل بليس كومبيرون دون لي برودوي. دونك شكون اللي كيختفي؟ لو كومبيرون لي كومبيستيبل هما اللي كيختفيو، دونك هادي راه فوق. لي برودوي هما اللي كيبانو، هما النواتج، دونك هادي راه فوق. دونك lorsque l'eau de chaud يعني الماء الجير devient trouble، دونك هنا ولا معكر. ceci montre la formation ou bien la présence de dioxyde de carbone. اذا كيبين بان على تواجد ديوكسيد دو كربون. اذا هذه الجمله راها صحيحه. علاش؟ لان كنعرفوا بوغ ايدونتيفي لو ديوكسيد دو كربون، باش نتعرفوا على الكشف عنه. دونك بور ديتيكتي بور ميتر اون ايفيدونس، دونك توجور اون يوتيليز لو دو شو، خاصك تكون عارفه هذه. ندوزو للجمله الاخرى. كون لا كومبيسيون اي انكومبليت، ملي كتكون عندي لا كومبيسيون انكومبليت يعني كيكون احتراق غير كامل، لا كولور دو لا فلام اي جون. حنا كنعرفوا لا كومبيسيون انكومبليت كتكون لا كولور جون، كيكون موان شوفونت يعني ضعيف الحراره، اي بلي اكليرونت يعني كيضوي مزيان. دونك هنايا بالنسبه لهذه راها جون، دونك انكومبليت سيكون عندي جون. الاخر العكس ديالو. ندوزو الاخرى لا اون ميم طون كنديروا واحد المراجعه للدرس. كومبيسيون دو بيتان ايتين ترانسفورماسيون فيزيك. اذا شنو ترانسفورماسيون فيزيك؟ هي خاصها تكون هي تغير، دونك هنا كيوقع غير تغير ديال الحاله الفيزيائيه. اما حنا لو بيتان راه كيختفي لو بيتان والاكسجين وكتظهر شي نواتج جديده. دونك هذه ماشي ترانسفورماسيون، هي خاصها تكون ترانسفورماسيون شيميك. لا ترانسفورماسيون شيميك خاص يكون دي كور، هذوك لي كور اللي كيكونوا في الاول ديسباريس كيختفيو، وكيكون دي نوفو كور كي اباريس، اذا كيبانوا ليا. دونك هنا غندير هذه راها فو، خاصها تكون ترانسفورماسيون شيميك. لا كومبيسيون دين سيجاريت، احتراق سيجاره، ايتين كومبيسيون كومبليت. اذا على حسب الدرس خاصها تكون لا كومبيسيون دين سيجار كومبيسيون انكومبليت، لان كاينين واحد لي غاز كيكون مثلا لو كربون كيتوضع على لي بومون يعني على الرئتين، وكاين ايضا لو مونوكسيد دو كربون. دونك خاصها تكون هنا انكومبليت، لا كومبيسيون انكومبليت. وكاينين دوطخ برودوي اذا فايت لنا درناهم في الدرس. ندوزو للدوزيام كيسيون. ميتي اون لين سو لا بون ريبونس، اذا وضع ليا واحد السطر تحت الجواب الصحيح. لا كومبيسيون ايتين ترانسفورماسيون فيزيك ولا شيميك. دونك هنا كتختار واش هادي ولا هادي، فيزيك او بيان شيميك. حنا قلنا لا كومبيسيون عندنا اباريسيون وعندنا ديسباريسيون، اذا ظهور واختفاء، دونك خاصها تكون ترانسفورماسيون شيميك. يلا قلنا دابا لو ديوكسيجين اي ابولي لو كومبيرون لو كومبيستيبل. لو ديوكسيجين ثنائي الاكسجين واش كيتسمى المحرق ولا المحروق؟ كومبيستيبل. حنا ديما لو ديوكسيجين هو لو كومبيرون توجور. لور دو لا كومبيسيون دو كربون، خلال احتراق الكربون، دون لو ديوكسيجين في ثنائي الاكسجين لو كربون اي لو كومبيرون. واش خصني واحد لو هنايا لو كومبيرون ولا لو كومبيستيبل؟ اذا لو كربون كيتكون هو الجسم المحروق، دونك يتسمى لو كومبيستيبل. بور ايدونتيفي لو، باش نكشفوا على لو اون يوتيليز لو دو شو ولا لو سلفات دو كويفر انيدر.
اذا واش كنستعملوا الماء الجير ولا كبريتات النحاس اللامائي اللي ما فيش الماء كيكون اللون ديالو ابيض. اذا حنا كنعرفوا بودونتيفلو كنستعملوا لو سيلفات دو كويفر انيدر كيكون اللون ديالو زرق، لورسكيل اون كونتاكت افيك لو il devient bleu كيولي اللون ديالو زرق. ندوزو الاخرى بو ايدونتيفي لو ديوكسيد دو كربون ثنائي الاكسجين باش كنعرفوا اون يوتيليز نستعملوا واش لو دو شو ولا لو سيلفات دو كويفر انيدر. بالنسبه للديوكسيد دو كربون اون يوتيليز لو دو شو ماء الجير. لا كومبيسيون كومبليت الاحتراق الكامل سي لا كونتيتي دو اوكسجين سيفيزونت ولا انسيفيزونت. سيفيزونت يعني كافيه، انسيفيزونت يعني غير كافيه. كومبليت خاصها تكون لا كونتيتي دو اوكسجين خاصها تكون سيفيزونت كيكون لا كولور بلو دونك هنا خاصها تكون سيفيزون. بالنسبه ان كومبليت كتكون انسيفيزون يعني كتكون غير كافيه. Troisième question, complète ces phrases par les mots qui conviennent. إذا كمل بالكلمات هاد الجمل بالكلمات. عطيتك مونوكسيد دو كربون، عطيتك نيكوتين، او ديوكسيد دو كربون، غودرون. بالنسبة نذكرك بان مونوكسيد دو كربون يتنقى واخا نقرا بعدا ومن بعد باش ما نشرحش ليك باش تتبع معايا. لو est un gaz toxique, incolore et en odeur يعني qui cause l'asphyxie ou bien l'étouffement. قال لك واحد لو ما نعرفها est un gaz واحد الغاز كيكون سام لا لون له inodore يعني لا رائحة له qui cause إذا يمكن يسبب l'asphyxie ou bien l'étouffement هي اختناق. شكون كيكون هو لو مونوكسيد دو كربون. إذا لو مونوكسيد دو كربون كيكون على الاحتراق كينتج على الاحتراقات الغير كاملة لي كومبيسيون انكومبليت بحال مثلا la combustion d'une cigarette. Parmi les produits de la combustion d'une cigarette النواتج ديال السيجارات كاين شنو كاين عندي لا كي روند لي فيم. واخا نذكرك شي شويه بهم مازال ما نكملش. كاين عندنا مثلا لو غودرون، نيكوتين، كاين فورمالدهيد، كاين عندي مثلا مونوكسيد دو كربون. هادو لي برودوي ملي كنديروا كاينين وحدين اخرين. دابا حنا غنقراو باغمي لو برودوي من بين النواتج ديال لا كومبيسيون ديال سيغاريت لا كي روند لو فيمور ديبوندون اذا كيخليك بانك تبقى دائما متعلق به يعني مدمن اليه. اذا شكون اللي غيكون؟ واش لو مونوكسيد دو كربون؟ لا ماشي المونوكسيد. واش لو كربون؟ واش النيكوتين؟ وي النيكوتين. اذا غيكون هو لو نيكوتين لا نيكوتين. بالنسبه للاخر ديبون اي لو كي روند لي بومون نوار اذا كيرجعها دوك الرئتين كيولوا اللون ديالهم اسود. شكون اللي غيكون هو لو كربون. هذه راه واضحه. بالنسبه لهذه راه خصك تكون حافظه كربون بلس ديوكسيجين اذا شنو كتعطينا ديوكسيد دو كربون كي تروب لو دو شو. بيتان بلس ديوكسيجين في الحالات ملي كيكون عندنا كومبيسيون كومبليت ديما كيكون عندنا لو بلس ديوكسيد دو كربون ولا تقلب هذه هنا وتجيب هذه ماشي مشكل. ملي كيكون عندنا لا كومبيسيون انكومبليت كيكون لو ديوكسيد دو كربون كيتزادوا لو كربون اي لو مونوكسيد دو كربون. اذا هذه ما عطيتهاش. Nous avons l'exercice numéro 2. Donc, la combustion du butane de formule chimique dans le dioxygène se fait avec flamme bleue. إذا كان بحال كنديروا الاحتراق ديال البيطان. لا فورميل شيميك أنا ما كتبتهاش لك هي C4H10 تكون عارفها. في هذه الحاله كيكون عندي لا فلام كيكون بلو زرق. خصك تكون عارف زرق شنو دونك عندنا راه خصك تكون عارف شنو عندنا لا كومبيسيون لو تيب دو كومبيسيون. دونك في هذه الحاله دوني دو برودوي دونك هنا دون الا درنا لا كومبيسيون كيعطينا دو برودوي كون بروفي باغ كنقدروا نبينوهم. الاول كنلاحظوا اون اوبسيرف دي بوتيت غوت قطرات من الماء سيغ لي باغوا دو تيب ايسي. مثلا كنحرقوا كنعرضوا واحد تيب ايسي مثلا واحد انبوب اختبار. لو برودوي بي تروبل لو دو شو واحد لو برودوي كيعكر ماء الجير. هادو هما لي كيسيون هما هادو. انا نمشي بسؤال اذا غناخذ مثلا هاد 3 اسئله الاولين اون جيستيفيون تا ريبونس معللا جوابك سيت كومبيسيون ايتيل كومبليت او انكومبليت. اذا شوف انت على حسب المعطيات اللي عندك. الا مشينا هنا لقينا دو ديوكسين ستوفي اون فلام بلو. لا كان فلام بلو دونك غتكون كومبيسيون كومبليت. دونك بويسكو لا كولور دو لا فلام اي بلو الوغ لا كومبيسيون دو بيتان اي كومبليت. الا كان جون خصها تكون انكومبليت. Comment la quantité de la chaleur produite واش grande ou bien faible. اذا هنا حنا كنعرفوا لوسكو لا كونتيتي ديوكسيجين اي سيفيزونت يعني لا كومبيسيون كومبليت. هذاك لا كولور دو لا فلام كيكون زرق جون كيكون بلو وكيكون بلي شوفونت اذا كيحرق بزاف شديد الحراره اي موان ايكليرونت. دونك هنا بالنسبه لا كونتيتي دو لا شالور يعني الحراره غتكون غروند اذا غتكون دونك برودويت اي غروند. ديتيرميني لو كومبيستيبل اي لو كومبيرون. هنا ممكن درناها اي كومبليت. ديتيرميني لو
لو كومبيستيبل لو كومبيرون. دائما واحد ما كيتبدلش، لو كومبيرون ما عمرو كيتبدل. لو كومبيستيبل اللي كيتبدل، لو كومبيرون توجور هو لو ديوكسيجين ما عمرو كيتبدل، حيت هو الغاز الذي يساهم في الاحتراق. لو كومبيستيبل على حسب الماده. كيس كون في دون سيت اكزرسيس اون في لا كومبيسيون دو بيتان، كنحرقوا. دونك لو بيتان سي لو كومبيستيبل، دونك لو كومبيرون توجور هو لو ديوكسيجين. ندوزو لا كاتريام كيسيون. دونك هنايا عندي لا كاتريام كيسيون هي هادي، ايدونتيفي، تعرف على لي برودوي دو سيت كومبيسيون. شنو كيعطينا ملي كنديرو لا كومبيسيون دو بيتان دون لو ديوكسيجين، ملي كيكون عندي لا كولور فلام، شنو كنلاحظوا؟ دي بوتيت غوت. دونك ملي كتشوف حتى ديك بوتيت غوت عرف راه لا فورماسيون دو لو، صافي راه باينه هادي. دونك عندنا لا برودوي سون، دونك عندي لو. بالنسبه لو تروبل دو شو سي لو ديوكسيد دو كربون. دونك لو غاز كي تروبل لو دو شو هو لو ديوكسيد دو كربون. écrire le bilan latéral, toujours on crée combustible plus carburant donne les produits. Donc le combustible, le butane plus le carburant, c'est le dioxygène, donne dioxyde de carbone plus l'eau. إذا هادشي اللي عندنا، هادو هما اللي كيتسموا لي برودوي، وهادو تسموا كومبيستيبل. ومن بعد ان شاء الله نسميهم لي رياكتيف، من نقراو لا رياكسيون شيميك في الدرس اللي غيكون جاي. ندوزو دابا لا سيزيام كيسيون. اذا هادو هما الاسئله اللي بقاو ليا. سي لا كونتيتي دير maintenant est insuffisant، غير كافيه pour cette combustion. donc quel sera-t-il le type de cette combustion؟ اذا شنو يتسمى هاد لو تيب دو كومبيسيون؟ حنا كنعرفوا on a deux types de combustion، كاين combustion complète et incomplète. بما ان la quantité de l'air يعني d'oxygène insuffisante، donc غتكون incomplète. puisque la quantité d'oxygène est insuffisante, alors la combustion de méthane est incomplète. Maintenant, la CL2-6, que sera-t-il la couleur de la flamme؟ في هذه الحالة ملي كيكون عندنا incomplète، la couleur كيولي عندي jaune، هي هذيك، دونك كيولي أصفر. écrire le bilan latéral de cette combustion، يعني la combustion incomplète. donc عندنا le combustible هو le butane plus d'oxygène donne. إذا هادشي خص تكون حافظ الدرس، كيكون عندي 4. ملي كيكون عندي combustion complète كيكون عندنا لي برودوي هو le dioxyde de carbone et l'eau. ولكن إلا كان عندي combustion incomplète كيولي عندي le dioxygène و l'eau، وكتزادو le carbone et le monoxyde de carbone. donc غيولي dioxyde de carbone plus l'eau plus le carbone plus le monoxyde de carbone. هادو ما عمرك ملي كنقول لو بيلون ليترال ما عمر التعبير الكتاب ما عمرك تكتبهم بالصيغه الكيميائيه، يعني الفورمي شيميك ولا مثلا لي زاتوم تكتبهم، ما عمرك تكتبهم. اذا ديما تكتبهم بحال هكا. اذا هذه السلسله كنتمنى تكونوا استفدتوا، وان شاء الله نحاول ندير لكم سلسله بالنسبه للدرس الاخر، يعني لي رياكسيون شيميك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.